السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم نحضروا وصفة تقليدية حلوة من حلويات نروها بزاف في الأعياد والمناسبات، هي تشارك العريان. باش نحضروا هذه الوصفة لازم منا 3 كيلات تاع الفرينة، 3 mesures de farine، ويكونوا مغربلين، ويكونوا كي تعبروا في هذاك ال bol ولا فاش تعبروا لازم ديروه ras، ما لازمش يكون bombé. نزيدو لهم une demi mesure تاع sucre cristallisé. Voilà، كما راكم تشوفوا même pas نص كيله، زدت نقصت شوية من نص كيله. نزيد لهم deux jaunes d'œufs، زوج صفار تاع بيض، مغرفه تاع la vanille، قريصه تاع الملح، ونزيدو غير شوية على راس المغرفه la levure chimique، خمارة تاع الحلويات نصفيوها. وهنا ندير غير شوية تاع الماء، plutôt تاع المزهر، غير شوية باش نذوب هذاك السكر هذاك. هكذا من بعد نخلط الفرينة. هنا عندي كيله تاع السمن دايبه وبارده، تقدروا تعوضوا هذا السمن بالزبده، والزبده لازم تكون مو تخرجوها، تخليوها حتى وين تحطوها هكذا تكون دايبه هكا شوية، وتعمروا بها كيله تزيدوها. زدت نص كيله تاع المزهر، لخاطر رانا زدنا شوية في هذاك السكر، على هكذا لازم ندير غير نص كيله. في الاول تبان لكم جارية كما راكم تشوفوا، تجرى لكم، وخليت الفيديو طويل هكذا باش تشوفوا بشوية حتى وين تتلايم هذيك la pâte كامل، تعاود تولي تشد روحها. Voilà، شوفوا العجينة كيفاش جات. دوكا نشد نكورها كامل، ندورها كريات، ولا تقدروا ديروا الطريقة تاع زمان، ديروه بال rouleau فوق ال plan de travail، ومن بعد تقطعوه triangle مثلثات، ديروا فيه la farce وتروليوه. نغطيها ونخليها في جهة تريح، ونروحو دركا باش نوجدو la farce. في هاد ال récipient درت 3 mesures تاع لوز، انا درت عيني ميزاني خاطر موالفه tellement ندير ما نجيب العبر سوا، بصح نتوما عبروا بحاجة، بفنجال ولا بكاس، ولا لازم يجيو كامل كيف كيف. والسكر هنايا ديروا نص تاعو، نص كيله نتاع السكر، مغرفه تاع زبدة، ودرت له un jaune d'œuf. وانتم هنايا تقدروا تخليو الوصفة التقليدية، ما ديروش صفر تاع البيض، ديروا غير 3 كيلات نتاع مكسرات، وديروا نص كيله تاع السكر، وتليموه بالمزهر والمزهر، وتعجنوا كيما هكذا حتى وين تذوبوا مليح هذاك السكر، باش هكذا la farce تاعكم ما تجيش يابسة، تجي طرية. والسكر هو كيكون بزيادة هو اللي يبس لكم la farce. Voilà، نعجنها ومن بعد ديرها هكا هادو كيما الاصابع. قلت كامل هذاك اللوز باش تجيني خدمة سهلة. هنا نشد boule تاع la pâte ونديرها هكا بال rouleau، تقدروا تخدموها غير بيدكم بلا ما تستعملوا هذاك ال rouleau. نشد العجينة وندير هذيك la farce في الوسط ونروليها كيما هكذا، نشكلها كيما راكم تشوفوا حبه تاع تشاراك. دوكا نشد هذاك le blanc d'œuf نضربو شوية غير هكذا، نشد الحبة تاع التشاراك نديرها لداخل ونزيد نديرها في هذاك اللوز effilé. وانتم استعملوا اي واش عندكم، الكاوكاو ولا لوز. voilà وهنايا ومن بعد خدمت كمية ومن بعد وليت نديرهم قباله هكذا. voilà ومن بعد ما كملتهم كامل دوكا راني شعلت ال four تاعي على 180 درجه، خلي الكوشة تسخن ونديروا الكاطو تاعنا هنايا من بعد ما طاب. والطياب شوفوا نتوما كيما تحبوا تخليوه حتى وين يطيب يجي كامل احمر، ولا تخليوه كيما هكذا كيما طيبتو انايا بين وبين جا هكذا على ال rose. نقسم معكم حبه. voilà شوفوا كيفاش جا من الداخل، يجي طري ويجي هايل. نتمنى نتلاقاو في وصفات واحدة اخرين ان شاء الله. وفي امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.